مش عايزة أتكلم دلوقتي، جاي لعندك. تعال طيب خليني أتكلم معاكي. تعالي فارة. بس الأحق إني أجي أنا أخذ فرصة. بس أكيد المفروض يرجع أنا أخذت فرصة مرتين. okay؟ تحكي مع سلوى هلا طقي وموتي. عملوا لي كرتونة. تعرفوا على حالها. كتير كتير قعدت تبكي. مين على الكويت؟ رح كلنا سوا، okay؟